شو اليوم اللي خلاك تجي الى زيارة الامام الحسين عليه السلام؟ والله هذا حب الحسين يجري بالدم وخلانا نجي اللي جاي وزحف على القدمين ان شاء الله. من وين انت جيت؟ من العمارة. من العمارة، وين بالعماره؟ بقضاء قلعه الصالح. من قلعه الصالح، كم يوم مشيت؟ اليوم تاسع ان شاء الله. اي. مو طالعين من وقت؟ والله مو احنا ردنا هنا نتاخر ان شاء الله هنا بكربلاء. اي نظل ال40 هيك ان شاء الله. ال40. نعم. اللي قدمتوا خدمات للزائرين في محافظة ميسان لو انت فقط؟ لا خدمات نعمه، هم عندنا احنا على طريق العمارة خدمات، عندنا حسينيه خدمنا بيها، قعدنا تخبل هناك. جاي انت ومنو؟ انا وجماعتي واصدقائك من نفس المنطقة. اي نعم نعم اصدقائي كذا 14. رايك بالخدمات اللي تقدمت لكم، موضوع المبيت، الطعام؟ كلش تخبل، معزبين ضالة تشلب بيك تشلب ما شاء الله. والله خير من الله، خدمات. اكو معزبين يهددون شايلين طبر وهاي الا الطب. يتكسرك بس ما بس تعبر. ايه. يقرم رجلك. الله يحفظك. طول عمرك ماجورين. الله يخليك، الله يحفظك، الله يحفظك.